الخاوة راح نسييو اليوم الحمام المغربي ان شاء الله. جزنا منا على السويقة هذه، شرينا الكياسات، شرينا السرابت، وراح نسييو الحمام ان شاء الله. ضلوعنا كاع راهم يوجعوا من الماتش، من العياط، donc لازمنا حمام مغربي جميل. انا وصلنا للحمام الخاوة، هذا هو مخبي ما شفناش. قال لك هذا الحمام عمره شحال؟ عمره 300 سنة. داروا له اصلاحات. هاو جاي هنايا، بارك الله فيك. هيا بسم الله. ها ها من الاسعار الخاوه: الرجال 15 درهم، النساء 15 درهم، الاطفال بين 4 و 10 سنين 7 درهم. 15 درهم هي à peu près 1 اورو 50. شحال عنده؟ ايه، ما دار مع الصور تبنى مع كل شيء، مدينة قديمة. قديم، قالوا لنا 300 سنه، صح؟ اكثر من 300. الله يبارك، حمام معروف، واحد من الحمامات المعروفة هنا في الرباط، الله يبارك. عندكم الحمامات؟ عندنا حمامات، عندنا حمامات ناضيين كيما تاوعكم ان شاء الله. هاو عندهم massage، gommage، وكاع 120 درهم و200 درهم. هاو الحمام الداخل كيفاش داير. عندكم bassin هنا يصب فيه الماء سخون، يمدوا لكم بيادن تروحوا تعمروا الماء سخون وراكم تتحموا. كاين des salles كيما هادو وراكم تتحموا. et bien sûr الداخل تاني كاين كياسين اللي يقدروا يكيسوا لكم. الحمد لله، تحميمه بزاف شابه. واش رايك في التحميمه؟ والله قبل ما ندخل كنت سمر، رجعني ابيض، الله يبارك. شوفوا شو الجمال الطبيعي وهذه. هذا هو الله صاحب يعمر هذا. صاحب الفكره، هذا هو اللي الله دام. يعمر هذا، كله كيما هاك دوك يتهلا فيك. تهلاو فيك الداخل. ناضي ناضي. المعامله. ناضي، الراحة النفسية والراحة الجسديه. ما قدرتش نصور الداخل، بصح نمد لكم بعض المعلومات. المناصرين الجزائريين، ارواحوا اذا حبيتوا ديروا شوية repos، ارواحوا عند هذا الحمام. دوك نحط لكم l'adresse تاعو تحت الفيديو هذه. دخله ب 15 درهم وعندكم الكياس الداخل ب 40 درهم. كي تجي هنايا l'accueil يقول لك الكياس ب 200. وكان سمر رجعوا فهمتني. بيض داخل. شو الوجه؟ يقول لك ب 200، نقول له non، ندخل دخله عادية ب 15 درهم. كي تدخل داخل تلقى الكياس، تفاهم معاه، تنيغوسي معاه ويكيس لك بال prix اللي تنيغوسي معاه. par exemple حنا كيسلنا ب 40 درهم. voilà، للمعلومه، هذا الحمام فيه زوج جوايه، جهة تاع الرجال وجهه تاع النساء، ماشي مخلطين. هذه الحاجة الاولى، وحاجه ال deuxième c'est que كي تخلص 15 درهم تدخل تريح شحال حبيت. voilà، donc هذه هي مليحة بزاف باش تريحوا شوية وتبدلوا. نخلي لكم l'adresse تاع الحمام تحت الفيديو، بزاف هايل، قديم بزاف وهايل. وبارطاجيو المعلومة مع المناصرين الجزائريين اللي هم هنايا في الرباط. اليوم حبيت نديكم معايا باش نفيزيتيو عاصمة المغرب الرباط. جينا نتفرجوا مباريات المنتخب الوطني الجزائري ومنها نديروا شوية سياحه. نبدا لكم بهذا المكان اللي بزاف معروف هنايا في عاصمة المغرب، هاد البلاصه، هاد la tour اللي اسمها صومعة حسان، اللي لازمكم تجيو تفيزيتيوها اذا جيتو لهنا للرباط. وهنايا عندكم ضريح الحسن الثاني، دوك ندخلوا نشوفوه ان شاء الله. وكي تحبطوا منا من الضريح وصومعة حسن، مليح تجيو منا وتحبطوا منا la ville، طريق بزاف شابه. en plus de ça عندكم une vue panoramique. عندكم هنايا هاد la tour اللي خدموها جديده، اللي فيها des hôtels، des cafétérias، des restaurants et cetera. هاي normalement فيها 55 étages. وعندكم تاني هاد le théâtre، وعندكم une vue panoramique هنايا بزاف شابه، ambiance بزاف هايله. مناصرين جزائريين راهم يحوسوا يديروا في السياحة هنا في المغرب، بروفيتيو l'occasion. وكي تمشيو منا كامل la corniche هادي، تطلعوا منا تروحوا لقصبة الوداية، بلاصة بزاف معروفة هنايا في الرباط، رانا رايحين ليها نفيزيتيوها كيف كيف. ايوه، يطلع لك. هنايا وصلنا لقصبة الوداية، شوفوا معايا جمال المكان، الله يبارك. شوفوا معايا جمال المنازل. هذا اللي هنايا مسجد الوداية، هاي الدخلة تاعهم. شوفوا معايا الناس هنايا يجيو يشوفوا البحر، شوف الجمال، ويزيدوا يشوفوا غروب الشمس. هاو السفنج هنا، نجيبوا فيها واحدة سفنج. وعندكم تاني المدينة القديمة اللي لازمكم تزوروها إذا جيتوا هنايا للرباط، بزاف شابة. En plus de ça فيها الحوانت اللي يبيعوا الحوايج التقليدية كيما الزرابة، شابة بزاف. شوف في وقت الصلاة شو كشي يديروا، يديروا هكذا، يروحوا يصليو، كي يوليو ينحيو العفسة هذيك ويعاودوا يفتحوا. كلينا عند حبيبنا هذا جاي في هاد البلاصة. البنة كاين البنة ولا ما كاش؟ كاين، مرحبا، على راس الله والعين، يبارك. مرحبا بكم. والاسعار جد مناسبة، ها عنده كلش، ها ارواحوا عنده تاكلوا عنده. ها والحاج هو اللي يطيبها. مرحبا بكم جزائريين، مرحبا بكم. شكرا، يعطيكم الصحة، شكرا، في الامان. صحة صحة، شكرا.